نزلتش فيديوهات لتخطيط الشهر من فتره، بس رجعتها نخطط الشهر مع بعضنا. للناس اللي ما تعرف شنو هو تخطيط الشهر اللي انا ندير فيه كل شهر، انا ببساطه نخطط للشهر بتاعي في البولت جورنال او الاجنده بتاعي بطريقه يعني تخليني او تساعدني ان انا انظم وقتي. فللناس اللي تسالني كيف ترتبي في وقتك، هذا هو. غير هيك انا درت فيديو تاني عن البولت جورنال كاملا، ممكن تشوفوه في الاي اللي حتكون موجوده هنا او هنا، اي مكان من الاثنين. وبس هاي نبدو في تخطيط شهر ابريل. اول صفحه طبعا حتكون هي اسم الشهر اللي هو ابريل، غير هيك هيكون معها النمط بتاع الشهر هذا. طبعا كل شهر انا بالنسبه لي نحب يكون عنده لونه والنمط بتاعه. ابريل النمط بتاعه هو مطر واللون بتاعه هو اصفر، عشان هيك لبست لكم اصفر اليوم. فببساطه بس كتبت ابريل وبعدين ضفت له قطرات من الماء وبعدين درت بوت تاع ميه. عاده اول صفحه يكون فيها اقتباس للشهر هذا، بس الشهر هذا ما كتبتش اقتباس، مش عارفه ليش، هنضيف اقتباس بعدين. ثاني صفحه هي صفحه الاهداف. انا شخصيا نحب انه يكون عندي long term goals و short term goals. الشورت term goals هم اللي يكونوا الكل شهر، هذوما اهداف لازم على الاقل ننجز واحد من الثلاث اهداف اللي انا نحطها، هذوما لازم يكونوا للشهر هذا. واللونج تيرم طبعا للسنه كامله. اهدافي للشهر هذا ما زلت ما حددتهم، بس عاده يكون رياضه، قللي مثلا صودا او ما عادش تشربي صودا، رقدي بدري، بلا بلا بلا، يعني اهداف بسيطه جدا تساعدني ان انا نكون شخص احسن. الصفحه هذه قررت ان انا احط لها غيوم وفي مطر، والمطر تمطر على كلمه جولز. في حاجه جديده انا ضفتها للصفحه هذه هي الاتشيفمنتس. انا لاحظت ان كل شهر عندي حاجات انا ندير فيها وانا جدا فخوره بيها، وما عنديش اي مكان ان انا نكتب الحاجات هذه عشان نتذكرها بعدين، فقررت ان انا ندير صفحه اتشيفمنتس عند الجولز. ان شاء الله يعني يكون عندي انجازات تستاهل ان هي تذكر يعني. فالاتشيفمنتس كانت مظله بسيطه موجوده تحت الجولز. الصفحه اللي بعدها هي المونثلي لوج. المونثلي لوج هو عباره عن الشهر بتاعي في صفحه، فنكتب الايام من اول يوم لعند اخر يوم في الشهر ومعاهم ايام الاسبوع، عشان لو مثلا عندي عيد ميلاد، عندي اجتماع، عندي امتحان، عندي اي شيء لازم نتذكره وانا حاسه ان انا هننساه، بدل ما نرجع للصفحات الاولى من البولت جورنال بتاعي نقدر نشوفها في الصفحه هذه. مثلا يوم 20 ابريل هو عيد ميلاد البست فريند بتاعي، وانا نحب نكتبها في النوت بتاعي عشان انا اكيد هنتذكر، بس برضه نحب ان انا نكتبها عندي هابي ايرلي بيرثداي. فاي شيء انا حابه ان انا نتذكره نكتبه في اليوم المخصص له، وطبعا بعد ما يمر اليوم هذا نحب ندير عليه اكس. فالصفحة هذه عبارة عن العنوان خليتها شمسية ولوطة في شوية مية وخليتها أصفر وبسيط. على جنب نحب نحط حاجة اسمها النوتس. النوتس هذه أي شيء أنا حابة نتذكره إكسترا، أو مثلا في شهر 3 أنا قدمت البحث بتاعي والدكاترة حبوا البحث بشكل كبير، فهذا شيء جدا أنا حابة نتذكره فكتبتها في النوتس. النوتس ممكن تكتبوا فيها أي شيء أنتم حابينه، أنا بس درتها مربع اصفر عليه نوتس وحنكتب فيه الحاجات اللي انا حابه نتذكرها بعدين. الصفحه اللي بعدها هي الشوبينج ليست، وبحكم ان انا شخص ينسى بسرعه فنحب يكون عندي شوبينج ليست عشان لما نمشي للسوبر ماركت او المحل مكياج او المحل اي محل في العالم ما نقعدش نلفلف ونشتري كل حاجه في المكان، وكون انا ماشيه لهدف معين نجيب بس اللي ناقصني ونرجع. لان انا بصراحه يعني من عاداتي السيئه ان انا نسرح في اي مكان ونشتري فيه عرب حاجات ما لهمش اي فايده، فيعني الشوبينج ليست تساعدني ان انا نلتزم باللي انا لازم نشتريه وما نصرفش فلوسي على الفاضي. وصفحه الشوبينج ليست خليتها بس شوبينج ليست، عنوان بسيط، ورسمت فيها بوت لونه اصفر، واحد مصبي وواحد طايح، سمبل وكيوت. وبعدين صفحتي المفضله واتوقع هي صفحتكم برضو انتم المفضله هي البوكس اند موفيز. كل شهر عندي نمط معين زي ما قلت لكم، غير ان اللون والنمط بتاع الشكل عندي نمط كتب نحب نقراها في الشهر هذا. فانا نحب ان انا نحضر افلام او نقرا كتب لها دخل بالنمط هذا. فالكتب والافلام اللي انا حابه ان انا نقراها او نحضرها في الشهر هذا هي كتب وافلام سياسيه. انا شخص ما يحبش السياسه ابدا ونبتعد كل البعد عنها، بس حابه ان انا اثقف نفسي من الزاويه هذه من العالم الدارك ويب من الدنيا، بديت نقرا كتب سياسيه. والصفحه هذه ببساطه عباره عن قطرات من الماء، والقطره الكبيره هذه هي الكتب والقطره الكبيره الثانيه هي الافلام. عاده كل شهر يكون له فيلمين وكتاب. وبس هيك كملنا الترتيب بتاع الشهر هذا. في صفحات ثانيات انا نحطهم على مرور الشهر على حسب شنو يناسبني، زي مثلا عندي الويكلي لوج انا نحب نحطها اللي انا نرتب اسبوعي بتفاصيل اكثر، زي ان انا مثلا
نصور فيديو او ندير مونتاج او بلا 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 بلا، اللي هي المهام اليوميه التفاصيل اكثر، هذه كل اسبوع باسبوعه يعني، مش ما نسبقش في الاحداث. غير هيك احيانا نحط في حاجات اضافيه عشان تتماشى مع الشهر هذا. مثلا نحب احيانا نحط البلاي ليست، الاغاني اللي نحب نسمعها في الشهر هذا نحب نحط لها صفحه، بس كل شيء نزيده بعدين. بس هذوما الصفحات اللي وريتهم لكم هم الاساسيات بتاعت كل شهر. وبس هيك رتبنا شهر ابريل. ياي! ولو لاحظتوا ان ندير تجهيزات الشهر بطريقه مختلفه، فقولوا لي في الكومنتس هل انتم حابين الطريقه هذه ان انا اكون قدام الكاميرا ونشرح لكم انا فيش ندير وكل صفحه الشني وليش درتها، او نرجع لطريقتي القديمه اللي انا بس نرسم وندير فويس اوفر، لان رايكم يهمني وانا حابه ان احنا نبني القناه هذه مع بعضنا. وبس تنسوش تديروا لايك كومنت وسبسكرايب وتابعوني في الانستغرام عشان تشوفوا باقي البوليت جورنال اللي هو كات ايت دانس. وبس اوكي باي. شوفوا الهودي بتاعي كيف كيوت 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 كيوت، عليها كات، انا كات جابتها لي صاحبتي. ثانك يو بثينه.